عليكم، مرحبا بكم على قناتي Cuisine نعيم، مطبخ نعيم. اليوم جيت ن partager معكم شربات ما شاء الله، مع انه شهر رمضان راه قريب، قلت علاش لا ن partager ها باه تستفادوا وصح تستاهل. Alors قبل ما نبدا ما تنساوش تخلوا لي j'aime، abonnez، partagez لي هاد la vidéo مع الحباب، و même خلوا لي j'aime، commentaire شباب من عندكم. نبداو على بركة الله، بسم الله. عندي زوج حبات ليم، alors كنت غسلتهم غاية، حبه كنت قطعتها rondelles ات، وعندي la vanille، كاس سكر، يعني هذاك الكاس يدي لي 220 مليلتر. عندي acide citrique، يعني حمض الليمون، يعني متواجد عند اللي يبيعوا صوالح الحلويات. وعندي مازهر والماء. الماء راح ندير لتر. Alors ندير في récipient كاس سكر ون râper عليها حبه ليم، يعني حبه قطعتها rondelles ات وحبه ن râper ها ونحصرها. Alors ن râper غير من الفوق، ما نوصلش للقشره البيضاء parce que تولي مرة الشربات. ان شاء الله تكونوا فهمتوني. شوفوا معايا، ما وصلتهاش حتى لتحتي تما. Alors نحصر الحبة تاعي مليح كيما راكم تشوفوا. جماعة درت نص لتر كيما راكم تشوفوا، قرعه صغيرة راني دايرتها حامية، يعني عادي برا، مخليه الماء برا مشي في الفريجيدير، والزوجة راهي في الفريجيدير تبرد. Alors كيما راكم تشوفوا راني نحصر في الليم تاعي. دوك ندير عصير الليمون، يعني نضيفو على السكر وال zeste او قشور الليمون بهذه الطريقة. Après نضيف عليها مغرف صغيرة la vanille، وندير يعني مغرف صغيرة من ال acide citrique، ونخلط مليح، وندير مغرف كبيرة من المازهر. هذا واش نستحق، نخلط غاية. بهذه الطريقة نخلط ب la fouet يا جماعة، ونضيف عليها نص لتر ماء. هاوليكم. Après نجيب النص اللي بقات لي تكون باردة غاية bien glacée، ونضيفها على الخليط اللي بقى لي. جماعة انا خليتها حوالي 10 دقائق هكاك، après صفيت، يعني حتى هذاك ال zeste طلق غاية يعني مع المازهر وكامل. Après صفيتو ونديرو في récipient، ونضيف عليه يعني rondelles ات تاع الليم. اذا كان عندكم من نعناع ديروه، alors انا ما كانش متوفر عندي، ونخليه في فريجيدير يبرد غاية، après نقدمو. يعني وصفه كما قلت لكم 5 5 وانتم حضرتوها. هاوليكم الشكل النهائي، ان شاء الله تكون عجبتكم الطريقة وجربوها على ضمانتي، صح تستاهل. Alors معنيا غير نقول لكم تهلاو لي في رواحكم، ان شاء الله باذن الله نتلاقاو مع وصفه جديدة، طريقه جديدة، وما تنساوش دعموني، partagez لي هاد la vidéo، و même خلوني j'aime، commentaire، حاجة تاع تقلاش جماعة، قلشوني. Et voilà، نتلاقاو في ساعة الخير. سلام.